ما هذا؟ علي تجهيز العشاء. لقد عادت أمي إلى المنزل. فكري يا ليزي، فكري. أوه يا إلهي، هل يمكنني إعداد المعكرونة؟ سأعيدها بسرعة باستخدام هذا الشيء. أحضر كوباً، وضع به المعكرونة الجافة والماء، ثم ضع الكوب في الميكروويف. يا بسرعة! هل يمكن لهذا الشيء أن يكون أسرع؟ إنه ساخن جداً، ناضجة تماماً، أترون؟ أضيف الحليب والجبن المفضل لديكم، ثم دعوا الحرارة تذيبها معاً. تبدو شهية جداً، صحيح؟ أفضل معكرونة فورية بالجبن. أهلاً بك يا أمي. معكرونة بالجبن، طبقي المفضل. يبدو شهياً يا حلوتي، ومذاقه رائع أيضاً. تعلمت هذا منك. هنيئاً يا فتيات. ماذا تفعل يا براين؟ أشاهد المباراة. حسناً، أنا أبحث عن شيء آكله. هل هناك شيء شهي في الجوار؟ وجدتها. أحب تناول حبوب الإفطار في كل الأوقات، وكل ما أحتاج إليه الآن وعاء. ما كل هذه الأشياء؟ مقرف. مهلاً، هناك طبق. انتظر، لقد أخذه قبلي. ألا يمكنني تناولها مباشرة؟ ضع الصندوق بشكل مستوٍ هكذا، ثم قصه بشكل مربع من الأعلى. رائع. وعندما نزيله، يصبح لدينا الآن وعاؤنا الخاص. هذا البلاستيك يحافظ على الرقائق. يبدو مذهلاً. لا تنسى الملعقة. مهلاً، هل صنعت هذا بنفسك؟ وهل تعلمون الفائدة الكبرى؟ لا أطباق متسخة. لا شيء أفضل من قضاء الوقت في السرير. أجل، يبدو هذا رائعاً، لكن يمكنني استخدام وسيلة للتسلية أيضاً. ها هيا، ابدأ. أجل. أوف، أحتاج للقليل من المساعدة. والآن ما رأيك بالبقاء هنا؟ حقاً؟ لما يحدث هذا؟ سأستخدم أطرافي الإضافية هذا. هيا يا قدمي، ساعداني. بثبات. أوه لا، أريد فقط تناول الطعام والمشاهدة. شريط لاصق ولن يسقط الآن. ما أجملها. لا، قد سقط وسط زيوت البيتزا. الحل موجود هنا. إذا طويت نصف هذا الصندوق، سأتمكن من تثبيت الجهاز اللوحي به. أترون؟ وبتعديل بسيط سأتمكن من تناول الطعام والمشاهدة معاً. ويدان فارغتان يعنيان المزيد من البيتزا. أو أجل، الأمور تصبح أكثر روعة. تستمتعين بالنميمة على الطعام؟ لا أصدق أنها فعلت ذلك. أجل، سأرى ما إذا كان ذلك صحيحاً. ألا تريدين غسل يديك؟ على أي حال، ماذا قالت أيضاً؟ مالح جداً. ليحضر أحد منزلاً لهذه الفتاة. إنها تضع تجليط الزيوت على ملابسها. لا، لن تفعل. ليس على شعرك. مهلاً؟ ماذا؟ إنها قذرة، ها؟ لكن مع عدم وجود مناديل، يجب أن تفكري بطريقة مبتكرة. هكذا. لم أفكر بهذا؟ والآن لن تلمس أصابعك أي شيء. مفيدة حقاً، صحيح؟ أجل، وصنعت لنفسي واحدة أيضاً. هل سبق وشعرت أن يديك الاثنتين لا تكفيان؟ وجدتها. تصعبين الأمور على نفسك. تحققي من هذه الحيلة الرائعة. لا تنسي البطاطس المقلية.
تريدين بعض الكاتشب؟ من يريد مائدة بهذا الشكل؟ بالهناء والشفاء يا صوفيا. شكراً. يمكنني الآن استخدام يدي ثانية. أو لا. هاي، افعلي ما يناسبك. أصبحت الكوكيز جاهزة. سأدعها تبرد قليلاً. تبدو قطع الكوكيز رائعة يا لانا. لقد أبليت بلاء حسناً، لكنها لا تزال بحاجة لطبقة كريمة. هذه الكريمة سائلة قليلاً، لكن لا بأس. سأبدأ تزيين الكوكيز. هذا غير صحيح. يا إلهي، هل يمكنك حقاً ركل الأغطية من القوارير؟ واو، هل يمكنني فعل ذلك؟ هناك طريقة واحدة لمعرفة الإجابة. سأنفذ التحدي. لقد فعلتها. أي، ما الذي ضربني؟ من أين أتى هذا الغطاء؟ لقد فاتك ما حدث للتو. نفذت تحدي ركل الغطاء. هل يمكنني الاحتفاظ به؟ لنحمل الغطاء أولاً. بهذه الطريقة يمكننا أن نثقبه بعود. اقطعي الطرف وأصبحت لديك فوهة. ولأني أخذت الغطاء فسأخذ القارورة أيضاً. املئي القارورة بالكريمة، وحالما تمتلئ أعيد الغطاء عليها. يا لها من طريقة ذكية لإعادة التدوير. نرى الآن إن كانت ستعمل. أجل، تعصر الكريمة بشكل مثالي، لا مزيد من الكتل البشعة. تبدو جميلة جداً لدرجة أني لا أقوى على أكلها. انظري إلى هذه التصاميم الجميلة. إن كان تقطيع البصل مهمة سهلة، فلماذا تبكي في كل مرة تقطع فيها بصل؟ عيناي، لا أستطيع منع نفسي من البكاء. يمكنني فعل ذلك. كلا، لا يمكنني. طعمها لذيذ. هل تبكي فيكي في المطبخ؟ ماذا حدث؟ ستساعد هذه الخبزة على تحسين الوضع. تبين أن حمل خبزة في الفم يساعد على منع البكاء عند تقطيع البصل. أترين؟ لا مزيد من الدموع. إنها معجزة. كم أحب الكربوهيدرات. أنا جائع جداً لدرجة أني أريد أكل كل شيء أمامي، لكن حبوب الإفطار ستكون تصبيرة مقبولة. حقاً، هذا الكرتون الكبير فارغ تماماً. هيا، لا بد أنك تمزح معي. وجدتها. أوه. يجب أن أذهب للبقالة. لا شيء. كلا. يا سلام، شريحة بيتزا قديمتان. تعالي لفمي. أوه، ما مدى قدم هذه البيتزا؟ لا أريد كسر أسناني. إنها صلبة كالصخرة. آي، مهلا. كيف يمكنني استخدام هذا الشيء أيضا؟ ممتاز. هيا، انكسري. لا يهم، أريد أن أكل هذه البيتزا. يا له من غريب أطوار. إنه يتصرف بغرابة. هل أنت بخير يا آدم؟ نعم، لن ينكسر هذا الشيء. ماذا؟ ماذا؟ خطرت لي فكرة رائعة.
سكوبي؟ أولاً يجب أن أرمي هذه الشطيرة القديمة. أكره الديك الرومي. إن وضعت شريحتي البيتزا في الميكروويف مع كوب من الماء ستصبحان طريتين. نشهد سحر الرطوبة يا عالم. ونجحت الحيلة. انظر كيف تبدو طرية. حان الآن وقت اختبار التذوق النهائي. نعم. هل تريدين شريحة بيتزا؟ لقد رميت شطيرتي. إنها لذيذة حقاً. كما لو أنها طازجة من الفرن. صحيح، إنها طرية.